بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ نقول اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم جبت لكم فد شي حلو وريان بهالصيف هذا وحرارته. اني طبعا اخلي بالثلاجة او بالمجمدة، بالفريز مال الثلاجة او بالمجمدة، برتقالتين، ليمون، دائما اخلي اذبن بالفريز يجمد يومين، 3، 4، والمستعجل عليها ليلة واحدة عادي. من يجمدن زين اني اطلعهن من الثلاجة وراح اسوي لكم فد بشغله حلوه. هسه سويت؟ طلعتهن واني طبعا خليتهن شويه يموعن عن مده 10 دقائق، وهسه قمت ثرمتهن مثل ما تشوفون قدامكم، ثرمتهن بهالحجم هذا كلهن، بس وخرت الفوق والجوا، لا وخرت نوى ولا وخرت قشر، هذا كله ما يضر. هسه تقولون راح يصير مر، لا راح يصير بالثمارة هاي، لا. انتم هسه راح تشوفون شلون اني راح اصفيه وراح شلون اخليه يصير الطعم بي مو طبيعي واللون طبيعي من عنده. وهاي الليمونة هم وخرت الفوق والجوا وراح اثرمها مثل البرتقالة عادي. عادي عندكم برتقالة وليمونة عادي، يعني مو الا مثل برتقالتين. هسه انا ثرمتهن ثرم ناعم مثل ما تشوفون هذا الحجم. راح اجيبن محضرة الطعام، هاي محضرة الطعام، حطيت الكمية هاي وراح اشغلها عليه. اريد الخليط كريمي يصير كلش ناعم، يعني حيل ناعم. هاي بدون ما خليت لا ماي لا شكر لا شي، كل شي ما راح اخلي، عصير طبيعي. خلطته مالت الملمس شلون صار كلش ناعم. اني محضرة مصفاة راح اصفيه بهذا المصفاة. هاي مثل ما تشوفون اول طريقة راح اصفيه بهذا المصفاة. راح اخلي كمية من الماء القليلة واصفيه. انا لسه ما مخليه كل شي عليه، بس هو البرتقالة والليمونة شرختهن. وهسه هاي باعوا حطيت 3 دوال، 4 دوالك، العفو 4 دوالك بالضبط. هاي الكمية طلعت لي تقريبا 3 لترات، 4 لترات هيك صار عندي انا. باعوا التصفية بهذا المصفاة هيك خشون. يعني واحد ليش يروح يشتري الصناعي بالبيت وتعرف نظافته وتعرف هو شنو منين جاي. هسه راح اسوي المرحلة الثانية، راح اسوي بالمصفاة هذا راح اصفي. لازم تسوين هاي المرحلة، اذا ما صفيتي تصفية كاملة يعني تصفية تمام الترديها ما يعني يصير بيه خيط مرورة، بس اذا ما صفيتي لا. هسه انا راح اصفيه، صفيته بهذا المصفى ورجعت صفيته بالمنخول. واذا عندك قماش ململ بعد احسن. طلعت لي هاي الكمية، هاي طاسة كلش كبيرة، يعني جوز بالتصوير ما مبينة. خذت لي ماي 4 دوالك بهاي الدولكة، 4 ماي خليت بهاي الدولكة. زين حبايب، 4 خليت، وهاي الكمية طلعت لي. هسه ايش راح اضيف؟ راح اضيف الشكر، راح اضيف الشكر، هم راح اضيف الشكر، وراح اضيف خاشوقة كوب لامندوزي على مود ترجع حموضة الليمون. يعني من تشربين تحسين بطعم البرتقال، تحسين بطعم الليمون، طعمه الله شاهد عليه كلش طيب. وتجربوه وترجعون تعلقوا له وتقولون. شوفوا راح اخلي خاشوقة كوب، اني خليت خذ من عندي خاشوقة كوب للأمانة. وهسه تريدون ترجعونه بالخلاط تخلطوه عادي، بس انا سويتها بهاي المطرقة اليدوية لان ما يراد له شي. شوف اللون، باع اللون، شوف الثخن، الله شاهد فد يعني عصير كلش طيب، يفيد للخطار يجيك بالصيف، يفيد برمضان، بهاي جونا كلش حار. ليش اني اشتري الصناعي؟ ما اشتري الصناعي. من برتقالة واحدة وليمونة انا سويت هاي الكمية كلها. بما انه انا كانت برتقالتي صغيرة، انا كل مرة برتقالة وليمونة، بس اليوم برتقالتي صغيرة كانت متواجدة عندي برتقالة اضافية، سويت هاي الكمية من برتقالتين وليمونة، سويت هاي الكمية كلها حبايب.